السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير هانيين. المهم كيف ما شفتوا في العنوان ديال الفيديو، كيفاش تقدر تقطع الطيارة ديالك غير بوحدك بلا ما تمشي l'agence. المهم اول حاجة نقدروا نديروها هي ندخلوا ل Play Store، نتيليشارجيو واحد l'application ديال العربية للطيران، Air Arabia. Air Arabia هي ديال الاولانيه. Normalement انا متيليشارجي غير باش ندير الفيديو صافي. كاينه تلقى installer، كتانستاليها normal، تدخل ouvrir، هي ouvrir. استنى واحد شوية ما طلعت ليك. دير اول حاجة عندك هي réserver، هي هادي réserver. كاين اللي غادي يشوف هنايا بلي خاصو يدير ال vol و l'hôtel، هي ما خصكش دير ال vol، ديرها ال vol بوحدها. ندخل هادي vol، هي vol دخلنا ليها. اول حاجة ديرها هي aller-retour. Normalement الدراري اللي غيبغي يمشي يدير ال ticket ديالو في l'agence غادي يطلبوا لك بزاف، يعني غادي يطلبوا لك بحال في ال ticket هنا كديري 3500 درهم، في l'agence غادي يقولوا لك 4500 5000 درهم، فهمتوني؟ يعني غادي يزيد ضروري يزيدوا عليكم ديك 1500 في الفوق، 1500 حتى 1000. المهم هنا اللي عنده carte CIH، شنو غادي تحتاج باش تقطع من هنايا؟ شوف شي دري صاحبك ولا نتايا. Normalement نتا غادي تطلع لتركيا ضروري دير معاك carte CIH. Carte CIH راه كيف ما غادي نوريها لكم، غادي نديرها لكم في الفيديو هنايا، هي طلع دابا. هذه هي الكارطه، carte CIH، تقدر ديها معاك لتركيا، ديها معاك اليونان، البانيا، تجبد منها الفلوس من اي بلاصة، ديرها international. هي في المغرب كدير 100 درهم، كتصايبها ب 100 درهم وتبقى عندك ديما ديما تبقى عندك. طلع معاك لاوروبا، وحتى في الطيارة فاش تبغي تطلع الطيارة ما يقولوش لك فين هما الفلوس اللي جبتي معاك، قول لهم عندي carte CIH راه دي فيها الفلوس كاملين ديالي هنايا، نجبد منها الفلوس، ما نحتاجش ندي معايا ال reçu ولا ال réservation ديال l'hôtel ولا شي حاجة. يعني غير ديك الكارطه كتبع كتخليهم يخليوك دوز بلا ما يقولوا لك حكا هارنا ال reçu ديال الفلوس اللي غادي دي معاك باش غادي تعيش في تركيا، باش غادي تكري، باش هادي. قول لهم هي carte CIH اللي غادي ندير بها كلشي، يعني غادي نكري بها، غادي نعيش بها، غادي ندير بها كلشي. ولا تهمكم بزاف بلا ما تستنى تمشي ثاني بحال ان شاء الله سهل عليك الله وقطعتي على اليونان وصلتي لتيسالونيك، غيضروري خصك الفلوس باش تمشي لالبانيا. ما يمكنش تهز معاك الفلوس باش تدوز من تركيا لليونان. يعني الا شدوك لا قدر الله وشدوك ولا شي حاجة بحال هكا غيديو لك الفلوس. يعني من الاحسن دير معاك كارطه، والكارطه ديالها باش تنسبل ديرها كارطه القضية كيفاش تخبيها. المهم ديك الكارطه، نرجعوا للموضوع ديالنا. الكارطه هذه غتنفعك هنايا بعدا، اول حاجة تنفعك باش تقطع الطيارة ديالك. كيف ما شفتوا كانت في الاول aller simple، شوية غادي نديروا ليها aller-retour، يعني تمشي وتجي. بالنسبة للدراري اللي باغيين يديروا ديك القضية ديال aller وال retour وهمي، aller وال retour وهمي، انا نوريكم كيفاش ديروها دابا هنايا بلا ما تقول شي، بلا ما تحتاج ثاني داك في l'agence تمشي عنده تقول لي retour وهمي، تقدر ديرو غير نتا راسك. نوريكم كيفاش. المهم نكملوا الفيديو ديالنا. قلنا aller simple، aller-retour، sélectionner. نقدروا نديروها على حسب كل واحد والبلاصه اللي كيتواجد فيها، كازابلانكا، طنجة. نشوفوا المطارات اللي مازال كاينين. Maroc طلعت لك ديال اكادير، اللي في اكادير يطلع من اكادير، بني ملال، كازابلانكا، فاس، فقيه بن صالح وخريبكا، والاخر كاين هي طونجي. انا كنعتبر طونجي هي ارخص، يعني ارخص billet كيكون هما ديال طونجي، كيكون بعض المرات المطار خاوي وما فيش الزيار بزاف. هو منين جيت انا من طنجة، واللي عنده كازابلانكا نديرو حنا على العموم نشوفو كازابلانكا مثلا. كازابلانكا في غادي تمشي هنا، ها هي كازابلانكا درناها في الاولى، والثانية غادي نديروها في vers يعني اسطنبول، ها هي اسطنبول مثلا. La date اللي باغي تمشي فيها نتايا، هاد البلايصات اللي بالكحل بحال هاد الكحل 26 28 29، هادو عامرين، يعني يمكن لك تحجز فيهم، يعني الطيارة غتقلع في هاد النهار. اما 25 اللي كيبانو بحال باشين شوية، 25 18 19 27، هادو يعني بحال قلتي يعني سالات المدة ولا ما كاينش، الطيارة ما غاداش تطلع داك النهار، ما غاداش تطلع، فهمتيني؟ يعني بحال 13، 12، 11، 10 سالات المده، يعني بحال 26، 21، 22، يعني الطيارة كاينه. ما علينا الخوت، يعني كيف قلت لكم انايا بحال نشوفو نهار 14، ها هي نديرو حنا 15 احسن، بحال بعد غدا 15 نهار اش نرجعو 15، حسب 3 شهور، 3 شهور ديالك، 3 شهور. شحال درنا هنا؟ 7 ايام و 7 ايام 14، 15 يوم، نزيدو 15 يوم اخرى، 15 يوم اخرى، ها الشهر مشى. نديرو حنا مثلا 3 شهور، المهم اي واحد يحسب 3 شهور ديالو، يعني 30، يعني 3 شهور 90 يوم. حنا يلاه في 8، هاي durée 68 jours، نديرو 90 يوم، بقاو غادي كنقلبو على 90 يوم ديالنا. 88 نديرو نهار 7 ولا لا 88، ها هي 91، ها هي 90 jours، يعني 3 شهور. عندك الحق انك 3 شهور يعني تبقى مقيم في تركيا، يعني الضراب اللي ما بغاش ولا شي حاجة، ولا تراجع عليه القرار تما في تركيا، ولا ما عجباتش تركيا ولا شي حاجة، يقدر يرجع للمغرب normal، تلقى البي مازال حيه. هاي durée 90 يوم، نديرو d'accord. هنا ال passager هنايا كاين واحد، يعني واحد adulte يعني بالغ، enfant اللي غادي يدي معاه ولادو ولا شي حاجة، يقدر يزيد واحد، جوج، ثلاثة، فهمتي؟ شحال غادي يدي معاك من الولاد ولا بالنسبة اللي عنده الولاد bébé ثاني، عند الدراري كي باقيين صغار، يعني الله مزيود ديال الرضع، هادو من الاحسن اللي عنده رضع بلا ما يمشي الخوت، ولا ما يشاخد، ولا ما يكرفس راسو ويكرفس ولادو معاه شاهما. المهم العملة كديرها بالاورو، حنا في اوروبا هنا عندنا الاورو، انا ندير لكم بالدرهم، درهم marocain، ها هي نديروها بالدرهم باش كلشي يعرف. اخر مرحلة هي recherche des vols، recherche des vols، غتلقى 1850 درهم داك النهار اللي غادي تطلع فيه، يعني l'aller ب1850 درهم. شوفوا ال retour ما عطيناش هنايا ديك 13 ماي، 14 ماي. normalement انت داير 90 يوم ما خاصكش تزيد لقدام، ترجع اللور حسن. هي 1770 درهم. باش تختار هاد الشيء كامل اشنو دير؟ تورك على depuis بالكحل، وفي ال vol ديرها basique. basique علاش؟ باش ما تخلص لا bagage لا والو. هنايا في ال économique تخلص 20 كيلو ديال ال bagage، تخلصها ب2070، يعني تولي مخلص 2070 ماشي 1850، تولي مخلص 2070 درهم. normalement انت تخلصها 0 درهم، تبقى 1850 ديالك، ديرها vol basique. وهاد ال vol basique الخوت تقدر دير معاك، طلع معاك 10 كيلو، عندك الحق في 10 كيلو بالضبط في ال sac à dos ديالك. نرجعو تاني، نهبطو تاني للتحتانية depuis ها هي، ندخل تاني لهاد ديال depuis MAD 1770 درهم، نديرو نفس القضية حتى هي. هنا كيجمع لك ال total لتحت 3620 درهم اللي تقدر تخلص، ال total ديال الحساب كامل هادي ديال الطيارة 3620 درهم. الا مشيتي l'agence اخويا ما غاديش تخلص 3620 درهم، غتولي مخلص 4000 ولا 5620 درهم، ديما زايد عليك هو ديك 1500، ديما زايدها عليك. ما علينا، نديرو continuer الخوت، continuer. ها هي 3700 درهم، كيزيدو لكم واحد 80 درهم ديال ال frais ديالهم هما administratifs، 80 درهم، كتولي هي 3700 درهم، 3700 درهم total. ها هي كلشي total ديال كلشي. نديرو continuer. اللي بغيت enregistrer هنايا مزيان، اللي ما بغاش enregistrer يعني يقول لك continuer sans s'identifier، يعني تقدر تدخل بلا ما تشارك معاهم. دير continuer sans s'identifier، شنو غادي دير؟ même mal. المهم هنا نوريكم كيفاش ال prénom، دير السمية ديالك مثلا بحال عبد الفتاح، nom de famille دير كنيتك المغاري، nationalité دير شنو nationalité دير، راك عارفين Maroco. date de naissance ديرها جونفي 11. المهم انت شوف شحال فاش زايد، فهمتي؟ ها هي، دير d'accord. numéro de passeport، النمر ديال ال passeport اخوت راه غتكون عندكم تمايا. النمر ديال ال passeport معروف، يعني كيف تدخل ال passeport غتلقى الفوق يعني ال série ديالو، النمر ديال ال passeport ساهله. كدير شكون تشوف حتى شنو عندك، كاين اللي عنده TR 5 كذا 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 كذا، بحال هكا كيكون مكتوب. هو normalement يكون مكتوب بحال هاد الكتبه. صافي، صافي، تخلي هاد الكروشي خلاه هنايا. voulez-vous gagner des points؟ بلا ما ديرها حيت ما عندكش compte ديال العربيه، ما عندكش، يعني بلا ما ديرها. ديرها ce passager sera la personne contactée pour réservation. المهم هي هادي، دير continuer. ها هي continuer. هنايا ال pays، دير Maroc، Maroc ديالك. صافي، l'adresse email، adresse email، دير l'adresse email ديالك، مثلا الماري76@gmail.com. نمرة التليفون 6 67 45 67. المهم نمرة التليفون بحال هكا. langue préférée، يعني اللغة اللي كتبغي نتايا، مثلا اللغة شنو غادي تكون؟ ديرها français ولا ديرها عربية احسن، ولا خليها. المهم انت كل واحد والاختيارات ديالو، فهمتوني؟ ديرها انت عربية وهنا الوقت Arabic. صافي، هنا كنكونو قدرنا نعمرو الاستمارة ديالنا هنايا normal. نديرو continuer تاني، continuer. الى لاحظتو هنا في ال total pour les extras غادي تزادو عليك واحد 1356 درهم، فهمتوني؟ 1356 درهم. هادي باش نحيدو هاد 1605، 1356 ساهله. هما زايدين عليك شي حوايج بزاف، هما 180 درهم غير ديال ال bagage. انت غادي دير no bagage، يعني no bagage عندك الحق غير في 10 كيلو. ولا قال لك بغيتي 20 كيلو زيد 180 درهم. تقول لي انا باغي غير 10 كيلو. ها هي no bagage في الاولى والتاليه، الثانية شي no bagage. شحال ولات؟ ولات لتحت 0 درهم لتحت. ها هي confirmer. تزيد تهبط ثاني لتحت. l'assurance، l'assurance لما دير ما تحتاجهاش حيت الطيارة طالعه طالعه هي اصلا. l'assurance بوحدها تبقى لك ب 943. حيد l'assurance ديالك. non، je ne veux pas une assurance. ها هي ولات 0 درهم، 0 درهم. دير confirmer. صافي، شحال ولات دابا؟ total pour les extras 0 درهم، ما كاينش. ديال. المهم قلنا الخوت اللي كان باغي يدير aller وال retour وهمي، aller وال retour وهمي هو هذا. هاهي flexibilité، هي هذه، تقدر تدخل لها هنايا. ها هي ال aller، ال aller بلا ما ديرها، يعني ال retour حتى باغي دير retour وهمي هو هذا، ها هو ال retour وهمي. كدير ajouter flexi à ce voyage pour man. يعني شنو قال لك هنايا؟ قال لك الا خلصتي 300 درهم تقدر دير جوج تعديلات، جوج modifications jusqu'à 8 سوايع avant le départ. يعني دير جوج تعديلات avant le départ، يعني مني تبغي تقلع ولا شي حاجة تقدر تقول لهم باغي ندير انه باغي ما بقيتش باغي ال retour، فهمتي؟ غادي تقول لهم انني غادي نبقى في تركيا ما غاديش نرجع، هذيك تخلص 300 درهم. يعني تقول لهم انني ما باغيش نرجع انايا هنا، ما باغيش نعاود نرجع للمغرب ولقيت خدمة هنايا ولقيت الاستقرار ديالي وداك الشيء، وما بغيتش نضيع في ال retour، يعني رجعوا لي ال retour ديالي. هما automatiquement كيرجعوا لك ال retour ديالك، كيقول لك تسنى واحد المده، يمكن يومين مع 3 ايام، ويرجعوا لك ال retour ديالك. كدير confirmer، يعني غادي تبقى عندك 300 درهم تخلص عليها. ما كنتيش باغي ال retour وهمي، ها هي دير طن confirmer، continuer. ها هي بقات 3700 درهم، ها هي total 3700 درهم. يعني غادي دابا غادي نمشيو للمرحلة الاخرى. المرحلة الاخرى هي payer et confirmer. payer confirmer، غادي ندخل direct دابا باش تخلص. كيف قلنا الخوت، هنايا كاينه الماستر كارد الاولانيه، الماستر كارد الاولانية حتى هي فيها فيزا، تقدر تخلص بها. ماستر كارد الثانيه، يعني البلاصة الثانية هذيك تقدر تخلص بال CH، يعني ال CH اللي كنت قلت لكم على ال carte CH Bank اللي قلت لك ديرها، كيديروها هما يا ب 100 درهم، هذه تقدر تخلص بها normal هنايا، normal تخلص بها. وفيها في الفيزا crédit débit card، يعني هذه الفيزا اللي عنده فيزا الشعبي CH en ligne كاينه ثاني اللي بغيتي تخلص بال CH نيت، هي ها هي كاينه CH en ligne، CH mobile، والبريد بنك، والتجاري وفا بنك، ال BMC Direct، وفواتير Cash Plus. خوت اللي ما عندوش carte CH وبغى يخلص normal، يعني ملا يعني يخلص normal ويخرج الورقة عادية بلا ما يحتاج حتى شي حاجه. المهم كتهبط للتحتانيه فواتير Cash Plus، فواتير Cash Plus. المهم بلا ما نهضروا على اللي باغي يخلص بالماستر كارد، الماستر كارد باينة كي كتدخل ليها كيعطيوك تكتب دوك 14 ارقام وتكتب الارقام ديال انتهاء الصلاحية وتدور la carte الفوقان اللور، يعطوك واحد ثلاث ارقام تكتبهم تما normal ودير payer. ديك الساعة كتقطع لك من الحساب ديالك وصافي راك قطعتي normal ديالك وكيصيفطوك واحد اللعيبة. المهم انا نوريكم كيفاش. فواتير Cash Plus الاخرانية، هذا اللي ما عنده لا كارطه لا والو، عنده الفلوس كاش يعني في جيبو. فواتير تورك على normal، فواتير Cash Plus ها هي numéro de réservation. المهم ها هي دابا احنا قطعنا، دابا قطعنا الطيارة ديالنا، قطعنا ال ticket ديالنا، numéro de réservation ها هي هذه 59360685، date de réservation، فاتوراتي reference number، يعني هادي هاد فاتوراتي reference number هادي شنو كدير؟ كتهز داك الرقم ها هو فيه 13 10 23 01 04 88 74 2، هاد الرقم هذا كتهزو كتقيديه في ورقة بالخف وتمشي عند شي يقول لها Cash Plus، تمشي عند l'agence ديال Cash Plus تعطيها هذا الرقم هذا وتعطيها الفلوس. فهمتوني الخوت؟ الفلوس بحال داكشي اللي خرجنا في الفلوس هنايا، كتهز معاك الفلوس ديالك تمشي عند Cash Plus بالخف قبل ما تدوز الساعة، تدوز 50 دقيقة، يعني كيعطيوك ساعتين همايا، يعطيوك ساعتين انك تمشي عند l'agence قبل ما تسالي هاد الساعتين، تمشي عند l'agence تعطيها هذا الرقم ديال 13 الرقم هذا وتعطيها الفلوس، كتخلص لك هي المسائل ديالك، كتخلص لك المسائل ديالك وتقول لك انك صافي راك خلصتي. يعني هاد ال réservation كتولي بالخطر، هاد booking on hold، هاد العلامة اللي هنايا كتولي بالخطر انك خلصتي. كنديرو حنا terminer، كنمشيو للايميل ديالنا. من بعد الخوت كنمشيو للايميل ديالنا، كنمشيو للايميل ديالنا كتوصلنا فيه واحد الورقة، داك الايميل اللي كنا درنا حنايا فاش دخلنا. مثلا ها نوريكم، حيد عليا. المهم adresse email هي دي اللي هضرت لكم عليها، adresse email هذه ملي كدير الايميل ديالك هنايا بحال درت elmaghari@gmail.com، هاد الايميل هذا غتوصلني فيه واحد ملي غادي نخلص، غادي نمشي ل Cash Plus وغادي نخلصها، غتوصلني واحد الورقة ديال réservation، ورقة ديال réservation غادي نلقاها في الايميل ديالي. غادي نمشي عند مول ال cyber normal، غنمشي عند مول السيبر نقول ليه خويا خرج لي معاك هاد الورقة، غادي يخرجها لك، هذيك راه هي ال réservation، هذيك هي ال réservation ديالك. تمشي عند فاش تبغي تمشي للمطار توريها ليهم ويعطيك ال ticket ديالك. كتمشي للمطار كيعطيك واحد ال ticket، توريه ديك الورقة يعطيك ال ticket normal. المهم الخوت هذا هو كان الفيديو ديال انك كيفاش تقطع الطيارة ديالك. وفي من ناحية Booking حتى هي غادي ندير عليها ان شاء الله كيفاش تقطع réserver l'hôtel ديالك، حتى هوايا غادي ندير عليها فيديو ان شاء الله الماجي غادي يكون. المهم الخوت هذا هو اللي كاين، وان شاء الله يكون خير، نتمنى الخير للجميع ان شاء الله.